البحر ويحبها الناس. سبونج بوب سكوير بانس، منو يسكن ويحب الناس؟ سبونج بوب سكوير بانس. سبونج بوب في بغداد. الفيضانات في بغداد، وطقوا نووي اسرائيل قاع الهامور، فاجوا البغداد وصارت قاع الهامور بغداد بسبب الفيضانات. اذا لقيت شمشوم باب الشرجي لا تستغرب، واذا لقيت شلة شوي بتسطع برجر لا تستغرب همينه وي حجي، واذا لقيت سمكة تفتر بالشارع لا تستغرب، اخذها واكلها. في جامعة بغداد سبونج بوب توظف، بس ما توظف، اخذ الشهادة وطلع. توظفت، اخذت الشهادة، توظفت، بارك لي شمشوم، اخذت الشهادة، توظفت. بس الوظيفة تأخرت وظل 10 أشهر وأيام وأسابيع وأيام وساعات ودقائق وثواني ولحظات. قال خل افتر والقى شغل. افتر بغداد كلها، شوارعها، مناطقها، محلاتها، فروعها، مرات المخابز. لقى حجي زربة، دلاه على حجي سلطع برجر، مأكولات حجي سلطع، لحم عجل عراقي أصلي. هاك هاي فلوس، يلا اشتغل. ايه فلوس. فقرر سبونج انه يتزوج. بس خلنا نعرفكم على اصدقائه وجوارينه. اول جار الفنان شفيق، والثاني ابو العتيق. عتيق منو عنده اغراض عتيق للبيع؟ منو عنده اغراض عتيق للبيع؟ اسمه بسيط. هذا سبونج بوب قرر يتزوج لبنت حلال اسمها ساندي، لقاها بشوارع المنصور تحديدا بالغابة، يا غابة بالقفاص مال سناجب. راح يخطبها وتزوجوا وعاشوا عيشة سعيدة. قبل لا نختم القصة نريد نقول وين الشهادة مال سبونج بوب بصف الوصفة السرية مال سلطع بالقور بالقاصة.